سلام، انا هاله وحنا مكملين في سلسلة الطويجنات. اليوم نحضر معكم واحد من الذ الطويجنات اللي ممكن تقادوا بالخضر الموسمية، طاجين القوق والجلبانه. غادي نقادو معكم بطريقة سهلة بسيطة واللي غادي تخليه يجيكم بنين بزاف. تبعوا معايا الوصفة. زدت نصف كيلو ديال la dinde من جهة الفخذ، زدت عليه شوية ديال الزيت النباتية، شوية ديال الزيت البلدية والعطريه، حتى جيت الملحة، البزار، سكينجبير والخرقوم. تنضيف جوج دروس ديال الثومه محكوكين وشوية ديال القزبر والمعدنوس. تنضيف عليهم جوج حبات ديال البصله مشلضين بحجم صغير وكنرفعوا على عافية متوسطه حتى تذوب عندنا البصله. تنعاود نحل عليه وتنبقى نحرك في اللحم على هذا الشكل باش ما يلصقش لينا، والبصله حتى هي. في هذه المرحلة ما كنضيفش انا الماء، كنخلي هذيك البصله تطلق الماء ديالها وتعلك. هذا هو السر اللي كيخلي الطاجين يجي خاتر وبنين. البصله خلوها حتى تذوب عاد ضيفوا الخضرة. صافي كنسد عليه وكنخلي البصله تشحر مزيان. بديت هنا تنقشر في القوق. بالنسبة للقوق كنبقى نتابع غير هذوك الاوراق ديالو وحده بوحده. une fois صافي كيبدا يبان ليا القلب ديالو كيكون بيض على هذا الشكل. صافي كنحيد هذاك الاوراق اللي كيكونوا مجموعين كاملين باستعمال السكين، وكندور على الجناب نحيد هذوك البقايا ديال الاوراق، وكنحيد هذيك الطبقة اللي كاينه وسط، وتنحك بالحامض باش هكا ما يكحلش عندنا القوق. وهذاك الماء حتى هو كنعصر فيه شوية ديال الحامض. بعد ما دابت عندنا البصله وتعلك عندنا الطويجين، خديت هنا اربعة الحبات ديال البطاطا بحجم صغير، قطعتهم كل حبه قطعتها على اربعة. صافي كنبدا نستفهم في الطاجين على هذا الشكل. البطاطا تتبقى اختيارية، اللي بغيتو ديروها ديروها، ما بغيتوش لكم الاختيار. خديت هنايا الحبات ديال القوق اللي عندي، صافي ستفتهم حتى هما فوق البطاطا. وخديت هنايا الجلبانه وضعتها فوق القوق وفي الطاجين كامل. خديت هنايا شوية ديال الزيتون كان عندي مسلاله، سلقته باش نقسم منه شوية الملوحه حتى هو ضفتو للطاجين. بطبيعة الحال الحامض مصير، خديت هنا اربعة ديال القطع اللي زينت بهم الطويجين ديالي على هذا الشكل، وكيعطي واحد le goût زوين لهاد الطاجين. خديت هنايا شوية ديال القزبر ومعدنوس وضعتهم من الفوق، واخيرا كاس ديال الماء سخون هو اللي كنحتاج باش كنروي. صافي وكنسد عليه وكنخليه يطيب على المهل. ملي تكون طابت لينا شوية الخضرة كناخذ المريقه ديال الطاجين وكنوضعها من الفوق باش هكا القوق والجلبانه ما يبقوش عندنا بيضين وحتى هما يتلبسوا بالعطريه ديال الطويجين. هذا هو الشكل النهائي ديال طويجين ديالنا ديال اليوم، طويجين موسمي بامتياز. المزيج بين هاد الخضر عطى واحد le goût اللي زوين وواعر بزاف لهاد الطاجين. كنصحكم تجربوه بهاد الطريقة، انا متاكدة غادي ينال اعجابكم. السلام عليكم.